أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ونبينا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي ونبي الرحمة وشفيع الأمة الذي أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأولاده وذريته وأهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين أفضل صلاة وأزكى سلام وأنمى بركة عدد ما في علمك وزنة ما في علمك وملء ما في علمك ومداد كلماتك ومبلغ رضاك وصل وسلم وبارك وكرم كذلك كله أفضل صلاة وأزكى سلام وأنمى بركات على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأزواجه وأصحاب كل منهم والتابعين وعلى كل ولي الله في العالمين وسائر المؤمنين من الأولين والآخرين عدد ما علم الله وزنة ما علم الله وارحمنا إلهنا بحرمتهم أجمعين واشفنا وعافنا من كل آفة وعاهة واعف عنا وعاملنا بلطفك الجميل ولا تسلط علينا بذنوبنا
من لا يرحمنا برحمتك يا